لا سي دو، دو سي لا صول فا مي ري. نفس. دو سي دو. كملوا. دو مي صول دو. دو مي صول دو. دو مي صول. يلا يلا. دو مي صول دو صول مي. تحت امك ميشيل. مي صول دو صول مي. هيك سمعت. كيف كان لبسنا؟ ما تفرجتش مدام. انا ما شفت. والله. إيه؟ زي لسه ريحتهم توم لهلا. مدام بس سؤال. تفضل. على القرار ما لازم اضحك ولا لازم اضحك؟ لازم تضحك. اضحك هيك؟ بس ما بتشد. بالعرض؟ لا هاي وبالعرض. لا كيف هاي؟ دو. انت قلت لنا زمان هيك. ايه هيك. طيب. مش هيك. هيك. انا عم بعمل هيك؟ لا شو بتصفي مسخرة. يعني هيك؟ دو سي. إذا عم غني على هيدي الطبقة، أنا عندي غنية هلا بال prime عدو. إيه ما تشد. مش انتوا شو عم تعملوا؟ إجمالا شفتكم أول ما بلشتوا دو، انه ال C تحت لازم ننزل راسي. دو سي دو. وعلى عالي. وعلى عالي بتعملوا هيك. يعني كل ما اضحك. روحي روحي تعالي. كل ما اضحك انا عم بعملها. كل ما اضحك كل ما يطلع القرار اكثر. كل ما ابتسمت مش ضحكت. انه مش ضحكه، ايه هي انه ابتسامة في فرق. فتحة تم شوي. بس كثير مغير. يلا. خير. يلا اعطيني بعد هيدا please. معه. خلص ولا لسه في؟ لا خلص ما بقى في، يلي بده يروح. خلص. بعدين يلي بدي اياه ببعته وراه. طيب يعطيك العافية مدام. مدام. نعم. ابارك لنفسي انه صار معي زعل كثير. ايه بس صوتكم رايحة سوا. رح احضركم اشياء كثير حلوة. واحنا نبارك لانفسنا انه تعلمنا على ايديك. ايه والله. يعطيك الف عافية. عبد العزيز هيدا. يعطيك العافية. يلا. Il reste encore celui-là. بس شفتهم بلشوا يخفوا مشان هيك قطشتك. Okay. يلا. بس المي ما ترديها لورا بتختنق. Mais quand je souris, je souris comme ça. Oui, voilà. Excès. Non. D'accord. في une limite. لأنه كل الصوت يلي بدنا إياه نحن من هون لهون. D'accord. من هون لورا مش لإلنا. D'accord. نفس. يلا نفس، شو ناطرك شغل. يلا. Je l'ai perdu. J'ai perdu mon perdu la note. ليكي بدي منك شغله، بس تفتحي تمك فوق ما تعودي تسكري. D'accord. يلا. Tu fais ça. بترجعي بتعملي هيك. هذا كسم تمك. بتعمليها هيك، بترجعي بتعمليها هيك، non؟ بتخليها هيك. D'accord؟ Très bien. Il faut contrôler ça. Mais ça demande beaucoup de concentration. Mais oui, mais oui. كثير بدها concentration، مشان هيك بحكي ناموا بكير. لأنه ما فيك تركزي إذا منك نايمة منيح. C'est vrai. وبيكبر صوتك ما بتحسي. يلا بنتي. C'est la voix de tête, hein? شفتي كيف كبرانة؟ يلا. Maintenant, je me sens plus à l'aise avec. Mais oui. Plus برافو. qu'avant. إيه أكيد. أكيد. يلا. Je l'ai perdu. ايه. Au début, n'est-ce pas? عملت هيك au début. بعدين ما تقولي روحي هيك. صوري بتنبسطي بال vocalise لما تحسي بالتقدم. يلا. لا Tu es à côté. Tu as fait سيا لانك ضحكتي زيادة. Ah, d'accord. خلص. C'est bien ma fille. حلو. امسكيها. بلشت تبين الرنة. يلا. يا تحت تمك. Plus grand. Plus grand. Ça. وبيظهر صوتك لبرا. يلا. Mais pas en arrière. برافو. شفتي؟ يلا. سامعة؟ بالتلا تمام. لا tu as fermé. أول ما شقلت كفاية، اجيت سكرة صارت صعبة الثانية. تيني. Encore une. يلا تشوف. اوعك تزمي. Qu'est-ce que ça veut dire? يعني ne fais pas ça. Ah, d'accord. هاي الزم هيك بتضلك. Non, je l'ai perdu. يلا اطلعي. C'est une question d'habitude. متى تعودت عليهم ما احلاك بتصيري. هلا بدك ترجعي تعيدي لي اياها هي ذاتها، بس ما بقى بتوقفي فوق، بتلفظيها وبتنزلي. يلا. مو. C'est le fa. Aucun problème. يلا. شديتي. انتبهي. يا بفتح عرض وطول. يلا. Très bien. Lara, c'est vrai qu'on descend, بس انت tu dois grimper. D'accord. Alors, je ne dois pas descendre avec. Avec, exactement ça. خدي نفس. وبس. يعطيكي ألف عافية. لاحظتي شو تغيرتي؟ صرتي عم تفتحي تمك أكثر. Et les notes Elles sont devenues sont très et c'est plus faciles, facile aussi. plus à l'aise. والرنة الصوت بلشت تظهر لبرا. Mais avec cet إلي. exercice, tout le temps, je me sens plus à l'aise que les autres. لأنه ببين exercices. الصوت. وما تنسي بس تبلشي بال exercice بكون بعد ما حمي الصوت، عم نمرن الصوت، بس شوي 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 بتلاقي كبر الصوت ما بتحسي. يلا بنتي courage. محمد سراج وبعدين محمد باش. غنيت اليوم؟ هيتك تعبان، انت نعسان. بس غنيت، غنيت ايه. غنيت كثير. طيب تحت غنيت بس ما عجبهم. نام هلا. غنيت بس ما عجبهم، قال نايمين لساتنا. ايه طيب تسمع مني؟ تتصير منيح بدك ترجع تنزل لتحت؟ اكيد عندي مع لارا. طيب روح نام، روح ارتاح، بركي بتخفي لك شي ربع ساعة بتقوم منشط أكثر. vas-y يلا. أهلا. صباح الخير. صباح النور. ايه اضحك. Madame, vous voulez que je vous appelle quelqu'un après? Attends, je veux